السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبنا الكرام متابعي قناة أبي يوسف الخياط لتعليم البطرون والخياطة. إن شاء الله هندخل في سلسلة جديدة من سلاسل تعليم البطرون، ألا وهي سلسلة قص وخياطة البنطلون الحريمي أو البنطلون النسائي. في البداية كده يا ريت تصلوا على النبي ولايك للفيديو ومتابعة الشرح للنهاية علشان تحققوا أعلى استفادة من الفيديو. أول حاجة المقاسات بتاعتنا كده قدام حضراتكم اهيت، اكتبوها في ورقة كده وحاولوا تمشوا معايا على المقاسات اللي انا كاتبها دي خطوة خطوة كده. اول حاجة بشد خط جانبي وخط طولي علشان ضبط ميزان البنطلون، والخطوط الطولية والعرضية للبنطلون تكون موزونة ومظبوطة. اول حاجة عندي رقم واحد، انا بخش على طول البنطلون بتاعي واشوف طول البنطلون كام سنتي. طول البنطلون عندي 90 سنتي، وبزود 5 سنتي قيمة الخياطة بتاعتي للرافية، قيمة الرافية بتاعتي عفوا. بشد خط بقى كده علشان افصل الرافية عن البنطلون، والدنيا معايا تبقى تمام. وندخل في اول قاعدة من قواعد تعليم البطرون الحريمي. نزول الحجر، انا طبعا بقسم الطول بتاعي على 4، 90 على 4 يديني 22 ونص. تمام، ده كده نزول الحجر. طيب بالنسبة للهنش، باخد دوران الهنش بتاعي وبقسمه على 4، ولو أخدت نص دوران الهنش بيبقى 50 على 2 يديني 25 سنتي. بقيس كده 22 سنتي ونص اللي هم مسقوط الحجر من قدام علشان الخط بتاعي يبقى مستقيم وما يبقاش مايل. تاني حاجة عندي اهيت، عندي دوران الهنش بتاعي، بقسم دوران الهنش كامل على 4. لو هاخد نص دوران الهنش بقسمه على 2. بزود 5 سنتي يا جماعة، بزود 5 سنتي زيادة للحجر بتاعي، حجر الصدر. والزيادة هنا بتبقى من 5 ل6 سنتي وممكن 4 سنتي ونص. بقسم المسافة دي 2، طلعت معايا 14 سنتي أو 14 ونص. بنزل تحت برضو نفس المسافة علشان هعمل خط ميزان للبنطلون بتاعي، وده يعني يعتبر من أهم الخطوات في استخراج البنطلون الحريمي. الخط ده بقى يمكن تعديله لو المقاس اللي عندي والحجم كبير قوي والقماش مش جايب معايا، بضطر ان انا اعدل الخط ده علشان ما تهوش مني. علشان اعمل الركبة بتاعتي بنصف المسافة دي واطلع لفوق 5 سنتي. تمام، بنمشي خطوة خطوة ان شاء الله. هتلاقوا بقى الشروحات اللي جايه هتلاقوا احجام كبيره للبنطلون. الخط ده خط الميزان ده علشان العرض بتاع القماش يكفي معايا وما اخدش قماش كتير، هضطر ان انا اعمل تعديل في الخط بتاع الميزان ده ان شاء الله علشان القماش يكفي معاكم في المقاسات الخاصه او المقاسات اللي هي الحجم كبير بصفه عامه. كده انا قسمت البنطلون بتاعي بقى كده. هنلاقي عندنا الحجر من فوق، الخط التاني دوران الوسط من فوق، دوران الهانش، دوران الركبة، طول البنطلون، ثم الرجل او الرافية. بما ان انا حددت المقاسات الطولية، عايز احدد المقاسات العرضية بقى. بشوف رجل البنطلون بتاعتي انا عايزها كام، 18 سنتي، بعمل 9 و9. تمام، الركبة بتاعتي كام، 20 سنتي، انا هعمل 22 سنتي يا شباب مبدئيا علشان تصفى معايا 20 سنتي. ارجع كده الاول كده اشد خط بالمسطرة، ولازم نطلع لبره كده عند الرافية يا جماعة. ما ينفعش اخدها بالطول كده على طول علشان وانا برفي البنطلون الدنيا تبقى معايا مرتاحة. بدخل لجوه من هنا 1 سنتي وبدخل لجوه من هنا 1 سنتي، يبقى كده الرجل معايا صفية 20 سنتي، الركبة معايا صفية كام، 20 سنتي. اطلع لبره زي ما قلت لحضراتكم، ركزوا في الحتة دي علشان الناس اللي يعني بترفي البنطلون بالمكنة يعمل معاها مشاكل، والناس اللي بترفي البنطلون يدوي برضو لو الحتة دي ما اتعملتش اللي بيحصل كشكشة في رجل البنطلون. كده خلصنا المنطقة السفلية.
نطلع لفوق شوية كده بالريجة بتاعتنا بنفس الوضعية دي. ولازم تركزوا بقى في الريجة دي، لازم النقطة او الخطوط تكون مقابلة بعضها بأريحية يا جماعة، انسيابية كده، أريحية، قولوا زي ما تقولوا، علشان ما ينفعش ان انا انزل عدل مرة واحدة او يحصل يعني الخطوط ما تبقاش متلاقية مع بعضها بطريقة انسيابية. بعد كده بقيس دوران الهانش بتاعي 25 وبطلع لفوق 25 وبشد خط كده علشان الرؤية معايا تبقى افضل. عندنا طبعا لو عايزين نعمل بتاليتا بنزود برضو هنا، وهشرح لكم البتاليتا برضو. لو عايزين تعملوا البنطلون بسوستة عادية ماشي، عايزين تعملوه ببتاليتا برضو ماشي. لو هتعملوا بتاليتا الاول هنا بعمل هنا 5 سنتي علشان ادور الدوران بتاع الصدر البنطلون بتاعي. وطبعا لو معكوش ريجة بتطلعوا لفوق كده حوالي 2 سنتي، وبتلفوا بالقلم كده عادي، مفيش مشكلة خالص. معاكوا ريجة كده بالمسطرة دي كده وبدور الدوران بتاعتي، يبقى الدنيا هتبقى سهلة معايا بالمسطرة دي كده، وبدور دوران الحجر بتاع الصدر بالطريقة السهلة دي. طبعا احنا عندنا لو حابين تعملوا بتالت هقول لكم برضو تعملوا ايه. الاول انا بنزل هنا 1 سنتي علشان تريح في البنطلون، في لبس البنطلون معايا. الصدر طبعا غير الظهر، هنرفع في الظهر برضو، هنشوف هنرفع كام سنتي، لكن الصدر اللي بنزل فيه 1 سنتي علشان الدنيا تبقى مرتاحة معايا. بالريجة بتاعتي بنفس الاتجاه كده، ولازم اسحب الريجة لقدام كده بحيث اني الاقي زي ما قلت لحضراتكم الخطوط تتقابل مع بعضها كده بانسيابية. بقيس الوسط بتاعي وبعمل حساب البنسة بتاعتي. البنسة بتاعتي من 2 ل3 سنتي على حسب الحجم بتاع البنطلون اللي انتوا عايزين. هنا بالريجة دي كده وباخد الدوران بتاع كيرف كده، باخد الدوران علشان الهانش بتاعي المنطقة دي بتبقى عالية شوية. وطبعا المقاس اللي انا شغال عليه مش مقاس كبير ولا حاجة، فهتلاقوا الدنيا مظبوطة، الدنيا تمام. بقسم المسافة دي كده وبنزل حوالي 7 سنتي، وبالعرض بتاعي من 2 ل3 سنتي يا جماعة. العرض بتاع البنسة من 2 ل3 سنتي على حسب حجم البنطلون. لو البنطلون رفيع ممكن 2 سنتي، ولو البنطلون مثلا حجم كبير بنعمل 3 سنتي و4 سنتي على حسب الحجم اللي قدامنا. في مقاسات خاصة بتحتاج البنسة دي تعرض معانا، وكل ما البنسة تعرض تريح معانا في منطقة الهانش. هنلاقي احجام كتير هتقابلنا واحنا شغالين. عندنا البتاليتا بتاعتنا بعمل 18 سنتي كده. لو عايزين تعملوا البنطلون ببتاليتا بتعملوا البتاليتا بنفس الطريقة دي، وهعملها بالقلم العادي علشان تكون دي واضحة. ولو مش عايزين تعملوا بتاليتا خالص تعملوا سوستة عادية برضو تكون واضحة ليكم. كده خلصنا صدر البنطلون بتاعنا بكل سهولة وكل بساطة، والشكل العام قدام حضراتكم. شوف البنطلون يعني نسبة، يعني بالعين المجردة كده البنطلون مظبوط بنسبة 100%. يعني البنطلون ده يا جماعة رؤية. سرعنا القص شوية علشان وقت حضراتكم. طبعا وانتوا بتطلعوا الظهر بتاع البنطلون بتتنوا البتاليتا كده علشان البتاليتا دي ما تضايقكمش وانتوا شغالين. واقص بقى، ما اقصش دي الا بعد ما اتني بنفس الطريقة اللي انا تنيت بيها دي كده علشان ما تعجزش معايا 1 سنتي. تعجز معايا وانا بركب في الكمر تبصوا تلاقوا الكمر معلق معاكم وانتوا شغالين. هنعمل البنطلون بكمر، ونعمل البنطلون اللي هو كمر داخلي، ونعمل البنطلون ابو سوستة مسحورة، ونعمل ان شاء الله جميع الموديلات. بس يا ريت متابعة جيدة ولايك للفيديو، وتشاركوا الفيديو كده مع اصدقائكم او في الجروبات بتاعت الفيسبوك او التليجرام. ان شاء الله باذن الله مستمرين مع بعض، هنقدم سلسلة لكل شيء يخص الحريمي على القناة دي. لازم نظبط البنطلون بنفس الطريقة دي كده، ولازم نلف الناحية العريضة مع القماشة اللي باقية العريضة علشان
الصدر بتاع البنطلون بالحجر اعرض من منطقة الرجل. نحط المنطقة دي العريض مع العريض والرفيع مع الرفيع، وناخد كده خطوط على الاساسيات بتاعة البطرون بتاع الصدر يا جماعة. الخطوط دي كده هنظبط البطرون اهو. انا نزلت هنا 1 سنتي، الناس تركز معايا، انا نزلت فين؟ في الصدر في الظهر عن الصدر نزلت 1 سنتي. نظبط بس الخطوط دي كده، تلاقوني نزلت قد ايه؟ نزلت 1 سنتي. ال1 سنتي ده بيريح في الحجر بتاع البنطلون وبيريح في اللبس بتاع البنطلون. هنشوف هنشتغل ازاي، ونركز الشوية اللي جايين دول برضو يعني اكتر من الاول كمان، علشان يعني ده بيكون سبب رئيسي في راحة البنطلون. انا طلعت 1 سنتي هنا، 1 سنتي هنا، من فوق طلعت 2 سنتي. اشد كده خط واطلع برضو من تحت على مفيش بالمسطرة بتاعتي، وهطلع لحد فوق كده 2 سنتي لحد الهانش. والريجة بتاعتي هتكون افضل طبعا بنفس الطريقة دي كده. ركزوا في وضعية الريجة، ركزوا في وضعية الريجة، ولازم تمشوا الريجة كده لحد زي ما قلت لكم الخطوط ترتاح مع بعضها. بقلب الريجة كده بكل سهولة كده، يعني انا كنت عامل الريجة عكس، قلبتها كده يدوب، وبمشي الريجة شوية لحد ما الاقي الدنيا معايا تبقى تمام. هنعدل لسه بدل تاني دلوقتي بالقلم بقى التقيل علشان الصورة تبقى واضحة لكم شوية. تاخدوها من جوه عادي كده مفيش مشكلة. ناس كتير بتسأل على استخدامات الريجة دي. طبعا الريجة بكل سهولة كده انتوا نفسكم بتلاقوا الموضوع بقى سهل معاكم، ما تشتغلوا بيها هتلاقوا الموضوع بقى سهل معاكم. يعني الواحد بيشتغل من غير ريجة، من غير اي حاجة خالص. بس طبعا الناس المبتدئة او الناس اللي عايزة يعني تشتغل بطريقة مثلا يعني اساسية، تشتغل بالريجات. الريجات بتسهل بصراحة يعني. هنا بنعمل النقطة المركزية يا جماعة، وبنحط نقطة بالقلم بتاعنا، ونخلي بالنا من النقطة دي يعني مهمة جدا، علشان هناخد مقاس الدوران بتاع الهنش بتاع الظهر منها برضو. بطلع لفوق كده 4 سنتي. ال4 سنتي اللي فوق الارتفاع دول ارتفاع علشان الهنش مرتفع عن الصدر. لاحظوا ان احنا نزلنا في الصدر 1 سنتي، اما الهنش طلعنا 4 سنتي. طب لو الاحجام كبيرة هطلع اكتر من 4 سنتي كمان يا جماعة. طب لو في منطقة بطن يعني كبيرة والناس حابة تلبس بنطلون، هنزل اكتر من 1 سنتي. الكلام ده كله هنشرحه في الدروس اللي جاية ان شاء الله. بقيس بقى الدوران بتاع الهانش بتاعي، واركز في النقطة دي، واخلي دوران الهانش بتاعي يبقى مظبوط. دوران الهانش بتاعنا عندنا كام؟ 50، يبقى عايزين ده 25، ونعمل حساب الخياطات 2 سنتي. لاحظوا بقى ان احنا هناخد المقاس بتاع الدوران بتاع الوسط، بس يعني تعملوا حساب ان في بنسة هنا حوالي من 3 ل4 سنتي. هنعملها مثلا وليكن 3 سنتي. الاحجام الكبيرة زي ما قلت تبقى حوالي 4 سنتي. انا باخد المقاس لحد بسيب 2 سنتي من الجنب، وباخد المقاس بالمزورة طوالي لحد الوسط من فوق، وبطلع او بنقص قيمة البنسة يصفى معايا قيمة الوسط بتاعي يا جماعة. قيمة الوسط بتاعي اللي هو هنخليه 42 سنتي بالمسطرة كده، وبشد خط كده يا جماعة. ولاحظوا ان لو الحجم بتاعنا يعني كبير بناخد بالريجة، السحبة اللي سحبناها لفوق دي بناخدها بالريجة كده على بره عشان تدينا واسع في البنطلون. دي البنسة بتاعت الظهر عملناها 3 سنتي، نزلنا 7 سنتي، و3 سنتي العرض بتاع البنسة. وطبعا الدوران ده طبعا يعني من اسهل الدورانات، بس في ناس يعني ما بتركزش برضو، ممكن تقوم جايه فحرة قوي تنزل بيه قوي او تطلع بيه قوي. هنسهل الموضوع عليكم.
هنقيس المسافة الأول. أنا بشوف الزيادة اللي بطلعها قد إيه. إحنا طلعنا في الصدر 5 سنتي، بنطلع كمان 5 سنتي في الظهر، يبقوا 10 سنتي. طبعا ده بيبقى راحة للحجر. هنا بعمل 3 سنتي يا شباب، وكمان من تحت 3 سنتي، وتجمعوا 3 سنتي دول على السنتي اللي الناحية التانية تلاقيهم 4 سنتي. لو جينا خدنا خياطات نخيط الصدر مع الظهر من الداخل هياخدوا 2 سنتي، والصدر مع الظهر من الخارج يبقى 2 سنتي، يبقى كده هما ال4 سنتي. لازم اخد او اعمل حسابي في الزيادة كده تحت العجز والزيادة. الخط الخارجي ده القص، اما الخط الداخلي ده الخياطة. كده شكل البنطلون بتاعنا يعتبر يعني شبه خلص. هنعمل حاجة بسيطة بس اهيت، نعمل زاوية حادة كده او نشد خط كده الاول، ونعمل نقسم الزاوية دي ونطلع 2 سنتي او 2 سنتي ونص، علشان الناس اللي معهاش ريجة. يا جماعة لو معاكوا ريجة هتشتغلوا بأي حاجة، ممكن تشتغلوا لو بريجة الجيرو دي حتى كده، بس بتعملوها على مرتين، تكون الدنيا نازلة مرتاحة، ما تكونش مشدودة، او تكون لا مقفولة ولا مفتوحة قوي. بنزل، ركزوا كده، انا بنزل على الخط اللي تحت، الخط التاني، الخط الاولاني ده لا، اريح الحتة دي كده. وطبعا البنطلون بتاعنا لازم نسيب فيه واسع شوية، علشان لو الحجم زاد شوية يبقى فيه واسع في البنطلون. ولو البنطلون طلع ضيق معاكي ولا حاجة، يبقى انت كده عاملة حسابك في واسع في البنطلون. كده يعتبر البنطلون بتاعنا خلص. بنتمنى من الله ان يكون الشرح بتاعنا سهل عليكم. لو عجبكم الشرح اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس اشعارات على الكل، وطبعا اللايك الجميل بتاعكم ما تبخلوش علينا بيه. والى اللقاء في دروس قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.